وصل صوتك. هو عمر جديد تزاد وتضاف على المسرح البلدي، رجع la bonbonnière de Tunis اللي كانت قبل معناها بضخامتها وقيمتها ونظافتها والفيترينا نتاع تونس رجعت الحمد لله. اللي صار شيء كبير، اللي صار ce n'est pas une simple restauration، non، اللي صار من ال cave بدا معناها les travaux، شيء تقرقش على العظم، شيء تعاود، شيء حيوط تكسرت، parterre كله جديد، système d'aération عملنا باش وسعنا وعملنا ولد فيها aération، ال cave ولا exploitable توا، bientôt ان شاء الله يكون فيه متحف باش نحطوا فيه الحاجات القديمة الانتيكه اللي عندها معناها presque une centaine d'années si c'est pas plus، حاجات خدموا بها توا هو عمره 105 سنين معناها. حاجات خدموا بها عندهم قداش، حاجات اللي مازالت نشوفوها تصلح باش تقعد احنا في باش نعملوا كيما المتحف صغير في ال cave، يولي ال cave معناها exploitable برشا حاجات في متحف un اللي نحطوا فيه الحاجات هذه. نطلعوا تويكا من ال cave نجيو لهنا، لهنا كل شيء كيما هو، نفس الرخام اللي تقلع شرينا identique رخام كيف هو جديد وعوضناه. هذا بيدو جديد معاود، هذاك الكل معاود من اللي دخلته. الرخام الكل جديد معاود. الدروج البراني لا. identique، لا الدروج البراني ما مسيناش. الدروج البراني راهو حتى كان تعاود المواطنين يغلبوا. احنا d'ailleurs ال façade نتاع المسرح كلها اللي دهنت معناها ولات جديدة وكيما شفتوها déjà ça commence، فما شكون كتب على الحيط. معناها ça va pas finir. تجيش الى 3:30 نتاع الصباح تشوف شكون قاعد انت باش يكتب لك على الحيط ولا حاجة. باهي نرجعوا كيما قاعدين تشوفوا ال salle de spectacle، ال salle de spectacle زاد صار فيها برشا حاجات. l'ascenseur هذايا pour les gens à mobilité réduite، ascenseur صار له habillage كيما البيبان نتاع ال loge باش هكاكا يكون يعني pour que ça sorte pas du style. الصاله هاكم شفتوا برشا حاجات، ال coupole كلها تنظفت والضوء tout ce qui est doré، الزينة هذيك تعاودت بالورقة نتاع الذهب. ال salon d'honneur الفوق معناها ال peinture كلها تعاودت، جبنا un connaisseur un spécialiste اللي عمل لنا ال peinture اللي في السقف في ال salon d'honneur، كيف كيف البيبان، كيف كيف الحيوط، كيف كيف يعني tout les loges d'artistes اللي خدموا انا جايين ل les loges اللي خدموا الخدمة هذه الكل c'est des Tunisiens ولا اللي خدموا الخدمة هذه كلهم. بلدية تونس جابت معناها عملت appel d'offres، جاء المقاول هذا الثاني الاولاني ما عطلنا معناها هرب مشى ما جا عطلنا، donc جانا سامي عزاوي اللي عنده les équipes نتاعو صيانة المدينة اللي مدام امال مدب معناها architecte هي اللي لاقيه، وعندك ادارة المنشات والاشغال الجديدة الكبيرة اللي كلات المسرح à un certain moment الكلها تعاودت. وتويكا la scène صار لها un traitement بال pâte وبعد تصبغت وبعد عملت plusieurs couches. ال mur du fond de la scène هذاك خذا 4 couches في ال noir mat، d'accord، هذا كله عملناه. mais ceci dit فما مثلا ال scène في الصيف في التسكيره نتاع الصيف باش تنحى الاخر كله اللي توا تريتيناه ومعناها وخسرنا عليه وقديناه باش نعاودوا نحيوه ونحطوا له خشبه جديدة باش نعملوا scène جديدة على خاطر ماذا بينا اللوح زربنا الوقت رانا عوضناه. Étant donné que احنا تنجم تقول c'est un chantier éclaté à tous les niveaux باش تلقى ناس équipe تخدم غادي، équipe تخدم الفوق، équipe تخدم غاديكا. مع هذا اش رد هالمسرح هذايا من cave وحتاش السقف وحتاش اللي تراو فيه هذايا فيه الوقت، صدقني اللي حسبته انت باقي نقول انا شوية على المسرح البلدي هذايا اللي هو قد ما تشوف الفوق قد ما تشوف بلاد اخرى اللوطه، مدينة الرومان اللي نظفناها وقديناها. مسرح اخر. اما قل لي التكلفة كيما قلت لي من الاول في حدود هي 2 مليار اذا كان قلنا ممكن نوصلوا بال ameublement بالشراءات نتاع الاثاث اللي لازم يكون اثاث من haute gamme وكل شيء. هي انا ما نجمش نعطيك exactement le chiffre، c'est 1 مليار 850. 1 مليار 850 مليون هذوما اللي انا نعرف اللي هما تصرفوا على الواحد، mais ينجم يوصل، mais ما ينجمش يفوت 2 مليار. هذه حاجة ينجم يعرفها السيد رئيس النيابة الخصوصيه، ينجم يعرفوها اللي شادين الامور هذه.